بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا كافي يا شافي، يا بعيد يا قريب يا كافي يا شافي، يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي، يا خالق يا بارئ يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي، يا سميع يا عليم يا كافي يا شافي، يا ملك يا قدوس يا كافي يا شافي، يا سلام يا مؤمن يا كافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اكشف البأس رب الناس إله الناس اكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى جنازة اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله أرقيك والله يشفيك امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا يكشف الكرب إلا أنت أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا قادر يا وهاب يا تواب يا قادر
يا قادر يا حميد يا شكور يا قادر، يا قادر يا شاهد يا شهيد يا قادر، يا قادر يا باعث يا وارث يا قادر، يا قادر يا شفيق يا رفيق يا قادر، يا قادر يا أنيس يا مؤنس يا قادر، يا قادر يا خبير يا معبود يا قادر، يا قادر يا جمال يا جلال يا قادر، يا قادر يا جمال يا جلال يا قادر، يا قادر يا قاهر يا طاهر يا قادر، يا قادر يا عاصم يا قاسم يا قادر، يا قادر يا سابق يا رازق يا قادر، يا قادر يا صادق يا فالق يا قادر، يا قادر يا فعال يا متعال يا قادر، يا قادر يا قاضي يا راضي يا قادر، يا قادر يا مشكور يا قهار يا قادر، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولي الله، صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله على كل نعمة كانت هي كائنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني
أسألك باسمك الذي إذا ذكرت به تزعزعت منه السماوات وانشقت منه الأرضون وتقطعت منه السحاب وتصدعت منه الجبال وجرت منه الرياح وانتقصت منه البحار واضطربت منه الأمواج وغارت منه النفوس ووجلت منه القلوب وزلت منه الأقدام وصمت منه الآذان وشخصت منه الأبصار وخشعت منه الأصوات وخضعت له الرقاب وقامت له الأرواح وسجدت له الملائكة وسجت له وارتعدت له الفرائص واهتز له العرش وعلى كل شيء فسبح وبالاسم الذي استقرت به الأرضون على قرارها والجبال على أماكنها والبحار على حدودها والأشجار على عروقها والنجوم على مجاريها والسماوات على بنائها وحملت الملائكة عرش الرحمن بقدرة ربها وبالاسم القدوس القديم المتقدم المختار الجبار المتكبر الكبير المتعظم العزيز المهيمن الملك المقتدر القدير القادر الحميد المجيد الصمد المتوحد المتفرد الكبير المتعظم المتعال وبالاسم المخزون المكنون في علمه المحيط بعرشه الطاهر المطهر المبارك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن الكائن قبل كل شيء والمكون لكل شيء والكائن بعد فناء كل شيء لم يزل ولا يزال ولا يفنى ولا يتغير نورا في نور وعلى نور فوق كل نور ونور يضيء به كل نور وبالاسم الذي سمى به نفسه واستوى به على العرش فاستقر به على كرسيه وخلق به ملائكته وسماواته وأرضه وجنته وناره ودانت له الخلائق وبالاسم الذي وضع على الجنة فأزلفت وعلى الجحيم فسعرت وعلى النار توقدت وعلى السماء فاستقلت وقامت بلا عمد ولا سند وعلى النجوم فتزينت وعلى الشمس فأشرقت وعلى القمر فأنار وأضاء وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فأرست وعلى الرياح فذرت وعلى السحاب فامطرت وعلى الملائكة فسبحت وعلى الإنس والجن فأجابت وعلى الطير والنمل فتكلمت وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار وابتدع به خلقه واحدا أحدا فردا صمدا كبيرا متكبرا عظيما متعظما
عزيزا مليكا مقتدرا قدوسا متقدسا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبالاسم الذي لم يكتبه لأحد من خلقه صدق الصادقون وكذب الكاذبون وبالاسم الذي هو مكتوب في راحة ملك الموت الذي إذا نظرت وإليه الأرواح تطايرت وبالاسم الذي هو مكتوب على سرادق عرشه من نور لا إله إلا الله محمد رسول الله وبالاسم المكتوب في سرادق المجد وبالاسم المكتوب في سرادق البهاء وبالاسم المكتوب في سرادق العظمة وبالاسم المكتوب في سرادق الجلال وبالاسم المكتوب في سرادق العز وبالاسم المكتوب في سرادق الجمال الخالق الباعث النصير رب الملائكة الثمانية ورب العرش العظيم وبالاسم الأكبر وبالاسم الأعظم المحيط بملكوت السماوات والأرض وبالاسم الذي أشرقت به الشمس وأضاء به القمر وسجرت به البحار ونصبت به الجبال وبالاسم الذي قام به العرش والكرسي وبالأسماء المقدسات المخزونات المكنونات في علم الغيب عنده وبالاسم الذي كتب على ورق الزيتون فألقي به في النار فلم يحترق بالاسم الذي مشى به الخضر على الماء فلم يبتل قدماه بالاسم الذي تفتح به السماء وبه يفرق كل أمر حكيم وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وبالاسم الذي كان عيسى بن مريم يحيي به الموتى ويبرئ به الأكمه والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا لطيف يا خبير يا بصير يا ظهير يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا
يا وهاب يا مسبب، يا تواب يا أواب، يا منتصر يا مدرك يا مفرج يا ناصر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا باذخ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، يا كبير يا متكبر يا قادر يا مقتدر، يا طاهر يا مطهر يا عالم يا حاكم، يا ظاهر يا باطن يا وكيل يا كفيل. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حكيم يا قديم يا حليم يا كريم، يا حسيم يا بديع يا مجيب يا رقيب، يا محمود يا معبود يا مبيد يا ودود، يا مصور يا مفيد يا مدبر يا شديد، يا مهيمن يا عزيز يا خالق يا باري. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس، ما شاء الله وإن كره الناس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتني فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال.